السلام عليكم، واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومتهنيين يا رب. جبت لكم موديلات تاع قنادر للمناسبات الاعراس، نتمنى يعجبوكم. شوفوا لي تاع الدار ثاني البنات، هذا الموديل يصلح للمناسبة، خفيف la fibrane، مطروز على الرقبة على les manches. même الموديل هذا ديما في la fibrane، طرز les manches، شوف كيفاه دايرين. même هذا البنات حتى هو طرز تاع ديما طرز بالحرير، اللي يحب الطرز يبغي الموديل يهزو. تلقاو ديما هنا البنات الموديل ممكن يعجبكم، كاين اللي فيه اسم la page، كاين رقم الهاتف، تتواصلوا معاهم. اللي تبغي تخيط ولا هاي هذه كاين الاسم تاعها، كاين رقم الهاتف، تقدروا تتواصلوا تكومونديو la robe اللي عجباتكم. الموديل اللي ما فيهش الاسم ولا الرقم الهاتف تقدروا تهزوا عليه البنات، تديوه لاي خياطة تخيطوا، لاني انا للاسف ما نبيعش وما نخيطش. نحط لكم les modèles تستفادوا، تلقاو الاسم تاع الخياطة، تتواصلوا معاها. ما لقيتوش تقدروا تهزوا الموديل وتشوفوا كاش خياطة توجدهم لكم بالصحة ان شاء الله. شوفوا الموديل هذا البنات، شفتوا لي في الاحمر هايل، يجي لتحت plissé large والفوق طرز طعمار، les manches هايلين، هايلين يهبلوا. قندورة هذه تاع الكمخات تصلح المناسبة، خفيفة قهوة، تهبل. les manches ب l'organza، القماش تاع الكمخة هايل، يمد نظرة هايلة. الموديل هذا البنات جاي simple في الكراب، حتى هو طرز بالشعرة وطعمار، une robe simple قماش كراب، تقدروا ديروه في الساتان، تقدروا ديروه في اي قماش يعجبكم. الموديل اللي بعدوه حتى هو كتان في l'organza، جاي طرز ورقات، هايل. شوفوا لي ظهر une robe بالحزام. الموديل هذا ثاني جديد بال galon le biais، حتى هو ديما في la fibrane. الموديل هذا ثاني يجي large، une robe هايلة، فيها رقم الهاتف تاع خياطة تقدروا تواصلوا معاها. هذا ثاني ديما في الكتان، مع l'organza داخله سنة بقوة، في les modèles تاع الكتان، في les modèles تاع العراس، في les soirées l'organza دخلت سنة بقوة. الموديل هذا ثاني هايل، هذا simple بال galon، الاسم تاع الخياطة تقدروا تتواصلوا تلقاو عندها الموديل. هذا ثاني simple. هذا الموديل اللي فات، les manches محلولين، يجيو شغل طراف هكا، طرف منه طرف من، يجيو محلولين تقدري تقفليهم. البنات الموديل اللي تحبوه ويعجبكم، مثلا الطرز تاعو les manches ما يعجبوكمش تقدروا تموديفيو فيه كيما تحبوا، فقط قولوا الخياطة ولا اللي تكومونديو عليها هي ديرلكم واش تحبوا. les modèles هايلين، هذا بالدونتيل، بالقفايل. même هذا ثاني جاي بالفولار، جاي مريوحات. هذا ب l'organza، des fleurs عندنا على الجنب ومنا بال galon. هذا هايل البنات، simple، une robe simple بال galon بالقفايل. هذا يجي croisé حتى هو بالدونتيل. موديل هذا يهبل. القماش ديما تلقاو في la fibrane في الكتان. même هذا ثاني ب le biais، هذا ثاني les modèles تاع السنة البنات تاع الكتان ولا تاع الاعراس، هايلين. كيما قلت لكم القماش l'organza السنة ولا satin، satin gros fil هما اللي تحطوا السنة جدد. الكمخه ثاني هايلة. الموديل هذا simple البنات من مريوحات، هذا ثاني كتان bleu bille مريوحات simple. هذا ثاني اللي يجيب الزيكزاك البنات، نتاع دار اللي تحب، تاع دار اللي تحب مناسبات. اليوم جبت لكم الكوكتيل نتاع دار تاع مناسبات. نتمنى البنات يعجبوكم. اللي ما دارتش اشتراك دير اشتراك باش يوصلها ديما مني جديد، ونحط لكم واش كان جديد تاع les modèles تاع القنادر. نتمنى العرايس اللي تجهز تلقى الموديل يعجبها، ولا وحده تبغي تخيط عندكم مناسبة. نتمنى يعجبوكم les modèles اللي نحطهم لكم تستفادوا منهم. ما تنسونيش بالاشتراك وال j'aime، وفي فيديو اخر ان شاء الله. وخليكم على خير، امسية طيبة، و bye bye البنات.